البسمه زهري رضا اللي غادي يتكلم لنا على التقنيات الجديده لتقويم الانف، يعني روبورتاج غادي يدهش كل المشاهدين انا متاكده. مرحبا بك دكتور، شكرا على تلبيه الدعوه. صباح الخير سميرة، صباح الخير مشاهدينا الكرام. دكتور مرحبا بك مرة أخرى في صباحية دوزام، جيتينا من مدينة مراكش، شكرا على تلبية الدعوة. إذا أذكر أنكم مختص في الجراحة التقويمية الإصلاحية وجراحة التجميل، واليوم حصريا على صباحية دوزام غتكلمنا على واحد التقنية جديدة من التقنيات ديال تقويم الأنف اللي ما تحتاج للجراحة. يعني اشرح لنا هذه التقنية الجديدة دكتور. أولا قبل ما ندويو على التقنية خصنا نعرفوا على الأنف أنه الناس خص تعرف بلا الأنف هو واحد العضو أو عنصر من الوجه من الأعضاء البارزة والمهمة في الوجه، وكتساعد بدقة على تقييم الجمال في الوجه. صحيح. ونقدر نزيد بين قوسين انتر بارونتيز انه من الاعضاء اللي كتسجد الله سبحانه وتعالى من الاعضاء السبع. سبحان الله. الوغ هو كيف يعني ذو وجهين، كيف هو بارز ومهم، كيف متعرض للتشوهات، متعرض للحروق دي بغولور سولير، متعرض بزاف ديال الصدمات اللي هما خارجيه او بالجراحه. الوغ الى غنتكلموا على التقويم، ولا بمعنى اصح انه كان نديروا كنصلحوا بعض العيوب، كنقدوا كنقدوا بعض العيوب اللي هما سواء كيكونوا كونجينيتال سافو دير كنتزادوا بهم موروثين عندنا، ولا باغ اكزومبل اكزاكتومون باغ اكزومبل كاينين الناس اللي الملاكمين اللي كيديروا البوكس حتى هما كيوقعوا لهم مشاكل حوادث. كاينين الناس اللي تيديرونجيو بالفورما ديال النف ديالهم سون ديرونجي، ما عايشينش حياتهم مزيان، دونك كونجينيتال فوالا مزيود مخلوق به، فوالا مخلوق به، او هذا الكلام واش هذا يقدر يكون من بعد واحد الجراحه. يعني بزاف ديال الناس ما كيعجبهمش الانف ديالهم وكيمشيو عند جراح التجميل بحالي انا. بون هذا لا غينوبلاستي اللي هي كنعيطوا لها حنا لا غينوبلاستي سون شيروجي ولا نون شيروجيكال، يعني ما فيهاش الفتيح، ما فيهاش الجراحه، ما فيهاش البنج، ما فيهاش التخدير، ما فيها حتى شي حاجه. سبحان الله. كنستعملوا واحد تقنيه اون سورت دانستيزي دو كونتاكت اللي هي سو فورم دو كريم. يعني تديروا تخدير موضعي بكريمه، موضعي بكريم اكزاكتومون. فوالا ماشي يلا كريم اللي تنديروا الدراري الصغار دكتور فاش ندير لهم تلقيح. الوغ لا كريم صغيره صافي كاينه هذيك ديال التلقيح، ولكن ما عرفتش واش هي اللي تيستعمل ولا لا. هذه ان بو بلو كونسونطري، غتكون مركزه اكثر. كان سواء كنصحوا بها ان المراه ولا الرجل، لانه الانف عندهم جوج بيان سور عندهم جوج، مي بون لي فام كيعانيو لانه كيكون عندهم ان ديسكونفور بسيشيك، وحنا كنعاونوهم اولا لا ريانتيغراسيون. زعما تنشكرك لانك اخترتي هذه الفكره هذه، لان كاين بزاف الناس تيعيبوا في هاد الناس اللي تيمشيو يقوموا الانف ديالهم، تيقول لك شويه ديال الزياغه، شويه ديال التساره، الناس ما عجبهاش، ما حمداش الله، ما هذا. ولكن تنساو بان هاد الناس تيكونوا عايشين في ضيق، تعيشوا الام داخليه كبيره. الله جميل يحب الجمال. دونك وانت تعاونوا هذا السيد او اكزاكتومون، دونك كنعاونوا الناس وكنردوا لهم الفرحه والضحكه في وجههم، سواء يكون امراه سواء يكون راجل سواء يكون يعني طفل، ماشي طفل صغير، لانه طفل صغير ما يمكنش باقي في النمو ديالو، الانف ديالو ما كياخذش لا فورم اللي هي. فاذا قلتي تعطوهم كريمات للتخدير الموضعي، سواء كديرها في الدار ديالها، سواء كتجي العياده كدير لو كابيني وحنا كنديروها، ولكن خاصها تصين واحد الوقت باش اكزاكتومون كنتسنى اونتر 15 مينوت، يعني 15 دقيقه حتى 30 دقيقه في بعض. جميل بزاف دكتور، لان بزاف الناس تيخافوا بزاف من البنج، فهنا ما يبقاوش عندهم عائق. كتكون عندهم دي فوا سيكاتريس اوسي ديال نو من غير كانت لا شيروجي، كنتكلموا على لا فوبي ديال الشوكه، ديال الشوكه اكزاكتومون، عندهم اون فوبي، دونك ما كايناش دابا. لا ما كايناش. داكوغ.
مي كاينين دي ميدسان اللي كيديروا بور ان كونفور توتال كيديروا التخدير على حسب عاوتاني لامان ديال الجراح ولا رابيديتي ديالو والخبره ديالو اكزاكتومون التمكن ديالو اكزاكتومون لانه هو لا تيوري حاجه ولا براتيك حاجه. اكيد اون دو افوار اون بون مان. دونك بالنسبه للانف كيفاش تديروا باش ديروا ليه التقويم هذا الانف؟ الوغ داك الانف سوا كنقولوا كيكون عنده اعوجاج يعني كيكونوا دي سوا دي بوس يعني كيكون حديبات اكزاكتومون ولا كيكون عنده دي كرو يعني بحال الحفر ولكن مناش ناتجه سوا كيكون ناتجه مخلوق بها سوا كيكون اكسيدون سوا من بعد ولا تهرس سوا من بعد الجراحه. هذا عاوتاني واحد لو تريتمون اللي هو كيتسمى ان تريتمون نون شيروجيكال كومبليمونتير à la chirurgie. ولا je peux même oser de dire préparateur de la chirurgie après une chirurgie qui est ratée. Voilà. Donc يعني تتجاوب بهذا الطريقه التقويميه الجديده اللي ما فيهاش الجراحه يا اما باش تصحوا لا فورم او الشكل ديال الانف او باش تصلحوا عمليه جراحيه قديمه. اكزاكتومون كيكون ان تريتمون كومبليمونتير للجراحه. شنو تستعمل؟ كنستعملوا لاسيد هيالورونيك هكذاك اللي هو موجود عندنا في الدس ديالنا لاسيد هيالورونيك هو طبيعي مي بليزيور لابوغاتوار شركات صانعينه يعني لا ساديبون على لا موليكول كيفاش دايره. ولكن اللي تنعرفها دكتور بان هذا لاسيد هيالورونيك ما تيبقاش دائما يعني هذا التقويم حتى هو غير موسمي سيزوني يعني كيبقى من المده ديال كيبقى يعني اقل مده ديالو كيبقى 12 شهر حتى 16 شهر سا ديبون على لو ميتابوليزم لانه هو سي اون سبستانس كي ريزوربابل طبيعيه وبيوديغرادابل كتنحلل بوحدها اكزاكتومون كيشربها كتذوب في الجسم ديالنا ما كتخلي حتى شي اثار ولكن خاصنا نعاودوه دائما مره في 12 حتى ل 16 شهر 16 شهر من المزيد من التوضيحات ونشوفوا يعني العمليه عن قرب نقترحوا على المشاهدين هذا الروبورتاج اللي دار في مراكش من عند محمد القنت نشاهد. الجديد اللي شهدته جراحة التجميل في الآونة الأخيرة هو التحول لعملية تجميل غير الجراحية كعمليات تقويم الأنف بتقنية جديدة نتائجها أسرع بحيث في دقائق معدودة كيتم ضخ حشوة في أماكن محددة للمساعدة في تمويه أي عيوب في الشكل. الوغ هذه تقنية جديدة بدون جراحة بدون بنج عام ولا بنج موضعي يعني ما كنديروش الشوكه كنديروا غير واحد لا كريم اللي كتسمى انستيزي دو كونتاكت كنديروا على الانف ديال لو ني ديال لا باسيونت كناخذوا واحد الصوره قبل للانف من القدام ومن الجنب اليمني ومن الجنب اليساري لانه من الجناب يعني لا فاس يعني دو فاس اي دو بروفيل من البروفيل دروا اي لو بروفيل غوش. ملي السيده كتجي عندك كتاخذ لها دوك لي فوتو كتوريهم ليها كبار في الشاشه في الاورديناتور باش كتوريها بالضبط شنو هما العيوب اللي عندها وفين غادي نعمروا باش كتفق انت وياها. تقدر بعض المرات كتقول لك لا هذه البلاصه ما تقيسهاش ليا عافاك دونك كيكون واحد الاتفاق بينك وبينها قبل العمليه كلها ما كتفوتش 15 دقيقه كيف ما شفتوا قبل. دونك البنج كيبقى 5 à 10 مينوت ماكسيموم ولو جيست راه 5 مينوت à 10 مينوت حتى هو على حساب الا كانت الحفره غارقه بزاف على حساب لا كونتيتي عاوتاني ديال لاسيد هيالورونيك اللي غادي نحقنوا تما وصافي وكتخرج يعني ما كيكون ما كدير لا بونسمون ولا حتى شي حاجه. يلاه كنديروا واحد لا كريم اللي كتوقف داك الدم اللي كيخرج في هذوك لي بوين دونطري يعني البلايص فين دخلنا الشوكه فين حقنا. من بعد كنديروا هذيك لا كريم كنعاود نديروا ان بوتي ماساج بور فيغ ديفوزي يعني باش كتعاود ثاني كتسرح هذيك لا سبستانس اللي هي لاسيد هيالورونيك كنعاود نقولها باش كتسرح في هذيك البلاصه ما كتاخذ لا ميديكامون لا حتى شي حاجه تقدر تخرج من عندك من هنا ما كاين لا دوخه لا حتى شي حاجه تخرج من عندك من العياده و ايل ريبرون سون اكتيفيتي يعني سوسيال بروفيسيونيل عادي.
وجراحه التجميل، وبغيت نسولو تيهمني بزاف نعرف رايه في البوتوكس في بضع كلمات. Alors le Botox, c'est une dénomination commerciale. يعني l'industrie cosmétique هي اللي عطاتو هذا اسم يعني اسم تجاري فوالا. اسم تجاري. مي هو الاسم اللي هو علمي لابيلاسيون ميديكال ولا سيانتيفيك سي لا توكسين بوتوليك. الناس كتعرفها بانها سم، هي ماشي سم، سي اون بروتيين. هكاك. سي اون بروتيين. انا كنت تسحبني السم. نو سي اون بروتيين اللي كنحقنوها مي كنحقنوها في العضله. مي بزاف ديال الناس نقدر نقول ميم 90% ديال الناس حتى ل 95% ديال الناس ما كتعرفش ان داك لو بوتوكس ملي كنانجكتيوه في هذوك يعني كتسمى لا ميسكولاتور ميميك اللي هما كيخليونا نديروا لي غريماس اللي كيولدوا تعابير الوجه. اكزاكتومون لي زيكسبرسيون. وهذوك لي زيكسبرسيون كيعطيونا تجاعيد دي بوتيت ريد ولا دي بوتيت ريدول. الوغ هذوك لي موسكل ما كيخدموش بوحدهم. دونك الناس بزاف كتقول بلا لو بوتوكس كيمشي لو موسكل وكيرخيه ولا كيدير له واحد شلل، ولكن خبرنا حنا لا. دونك شنو هو الصحيح؟ داك لو موسكل ما كيخدمش بوحدو، عنده اعصاب، وهذوك الاعصاب لي نير. دونك دي نير كيديروا اون سيكريسيون يعني افرازات ديال واحد الماده هي اللي كتشغل هذيك العضله. دونك لو بوتوكس كيمشي وكيوقف العمل ديال هذاك الافراز ديال ديك الماده اللي كتشغل واش هذا يعني بانك ضد البوتوكس؟ لا ماشي ضد البوتوكس. واضح. ماشي ضد البوتوكس. الوغ هذه الحاجه الاولى خصنا نعرفوا انه شنو هو اصلا؟ شنو هو اصلا سو كي بازيك انه الناس كلشي كيعرفوا بلا لو بوتوكس il est dédié pour ou la ciblé pour les rides d'expression. alors لا يعني كيكون غير في الطابق العلوي ديال الوجه، لا كنقدروا ننزلوا به الوجه كامله وكنوقفوا هنا ميم نقدروا نديروا حتى لوكو، ولكن الا بغينا نديروا واحد شد الوجه بدون جراحه حتى هي خاص البوتوكس. خاص البوتوكس وكنديروا به الليفتينغ سون شيروجي. واضح. باش نختم دراسات امريكيه وصلت انه البوتوكس نقدروا نعالجوا به البسوريازيس اللي هو مرض الجلد، وميم لا ديبرسيون اللي هو الاكتئاب كنحقنوه غير في واحد الموضع لانه ما نقدرش نقول طبعا لا زون ديالو سي ان سكري ميديكال و سي ان سكري بروفيسيونيل. اكيد كنحقنوه في واحد العضله وكيبقى حتى العامين الانسان ما كيخرج من ديك القوقعه ديال الاكتئاب بلا اونتي ديبريسور. بلا اونتي ديبريسور. تنشكرك بزاف على هذا السبق الصحي اللي عطيتينا والتجميل اللي عطيتينا في صباحيه دوزام.